السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الطلبة، أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في قناة لوغيزون دو سوتيان اي دوريونتاسيون. دونك مرحبا بكم مرة أخرى في فيديو جديد اللي غادي نشوفو فيه تصحيح ديال الامتحان الوطني الموحد للبكالوريا، خاصة البكالوريا المهنية وبالأخص مادة لا كونطابيليتي أناليتيك. دونك هذا فيديو خاص بالتصحيح بالنسبة للناس ديال لا كونطابيليتي أناليتيك بالنسبة للباك المهني، وفي نفس الوقت يعني لا فيديو صالحة لجميع التلاميذ والطلبة اللي كيتابعوا الدراسة ديالهم بكلية الاقتصاد أو بالمدارس العليا، واللي عندهم في لا كونطابيليتي أناليتيك موديول من بين لي موديول اللي كيدرسوهم. دونك يعني كما جرت العادة في الامتحان الوطني تيكون عبارة على إيتود دو كا. نفس الشيء بالنسبة لجميع الامتحانات للناس ديال لافاك والناس ديال ديال المدارس العليا. دونك كيكون الامتحان النهائي عبارة على اون إيتود دو كا، كيعطيونا اون سيتوياسيون ديال واحد الشركة معينة، وكيعطيوك مجموعة ديال المعلومات دي زانفورماسيون كومبليمونتير، وتيكونو دو كيسيون برينسيبaux، جوج الأسئلة أساسيين. بروميير كيسيون compléter le tableau de répartition des charges indirectes et calculer les résultats analytiques. Ou parfois كيعطيونا tableau d'exploitation différentielle. Donc في هاد لا فيديو غنديرو تصحيح بشرح أهم الأمور الأساسية بالنسبة لهاد الامتحان الموحد. دونك هذا الامتحان ديال 2018. دونك نقراو المعطيات اللي عندنا، ومن بعد غادي ندوزو لتحليل المعطيات، وغادي نعطيكم مجموعة ديال الأساليب كيفاش نحللو المعطيات بواحد الطريقة بسيطة اللي كتسهل عليا العملية ديال الإجابة. إذا دونك هنا دوسيي 1 لونتربريز. دونك لونتربريز Atlas Bouchon, donc اسم ديال l'entreprise Atlas Bouchon, installée dans la zone industrielle de la ville de Salé depuis les années 1970, fabrique des bouchons à partir de planches de liège. Donc qu'est-ce qu'il fabrique? Il fabrique des bouchons. Donc je n'ai la matière première indéniable, plutôt le produit fini. Donc on met les bouchons, à partir de planches de liège. Donc je n'ai la matière première et on met les planches de liège. C'est bon. Donc, en vue de tenir la comptabilité de gestion, le directeur du service de contrôle de gestion vous remet les documents suivants. Donc, أول حاجة خصني نعرف شحال ديال لي ماتيغ بروميير كتستعملهم هاد الشركة، وشحال ديال المنتوجات، شحال ديال لي برودوي فيني. دونك هي فاش متخصصة في لا فابريكاسيون دي بوشون. دونك عندها ان سول برودوي فيني. دونك وشحال ديال لا ماتيغ بروميير؟ عندها اون سول ماتيغ بروميير. دونك سي ان كا تري سامبل. دونك لا ماتيغ بروميير هي لي بلونش دو لييج، بهم كتصنع لي بوشون. دونك هذه اول معطى، كندير فوريقه قدامي شحال ديال لي ماتيغ بروميير، وشاك ماتيغ بروميير شحال ديال باردون، كندير شحال ديال لي برودوي فيني، وشاك برودوي فيني شحال ديال لي ماتيغ بروميير خصنا باش نديرو لا فابريكاسيون. من بعد كندوزو المسألة الثانية المهمة اللي هو لو بروسيسوس دو فابريكاسيون، يعني ديك لا ماتيغ بروميير، ديك المواد الأولية كيفاش كتحول باش كتولي ان برودوي فيني. دونك واش كدوز ان اتوليي ولا كدوز في دو اتوليي ولا في 3 اتوليي. دونك شنو هما المجموعة ديال المراحل اللي كدوز فيهم. دونك على حسب المعلومات اللي عندي في لو دوكيمون عندي 3 ateliers. Donc premier atelier سميتو atelier préparation. Donc شنو كنديرو فيه؟ les planches de liège sont séchées et ensuite nettoyées. Donc les planches de liège هما واحد يعني لوحات ديال واحد النوع ديال بحال الفيلين، دونك بحال واحد النوع ديال الخشب، sont séchées et ensuite nettoyées. كيتنقاو extraction des salures poussières par brouillage dans des cuves remplies d'eau à très haute température. دونك تنقيوهم وكيديروهم في واحد احواض ديال الماء سخان باش كيتخلصوا من يعني المواد يعني المسمومه ولا المواد المتسخه. دونك سيت اوبيراسيون بيرمي لوبطونسيون دو. دونك هاد العمليه شنو كتعطيني؟ كينتج عليها جوج د الحوايج. كينتج عليها دي بلونش بريباري كي باس ديريكتومون على لاتولي ايزيناج. دونك لي بلونش اللي كانوا في الاول دو لياج كنقيوهم كيعطيونا دي بلونش بريباري يعني واجدين، كندوزو ديريكتومون لاتولي ايزيناج. وهاد العمليه شنو كتخلف لي؟ كتخلف لي دي ديشي سون فالور نيسيسيتون دي فري ديفاكواسيون. دي ديشي سون فالور نيسيسيتون دي فري ديفاكواسيون. دونك خصني باش ما نعقلش عليهم. دونك هاد العمليه كتنتج لي مجموعه ديال لي ديشي، مخلفات. هاد لي ديشي كي دايرين؟ دونك سون فالور. شنو كنعرفوا في الانواع ديال لي ديشي ديال المخلفات؟ كاين لي ديشي سون فالور، وكاين لي ديشي ريوتيليزابل، وكاين لي ديشي فوندابل. يعني كاين مخلفات اللي كنعاودو نستعملوهم يعني في منتوج اخر، وكاين مخلفات اللي كيتباعوا، وكاين مخلفات اللي سون فالور كي نيسيسيت دي فري ديفاكواسيون، كيتطلبوا منا مصاريف ديال يعني ديفاكواسيون ديال التصريف ديالهم باش نلوحوهم. دونك خصني ناخذ هاد النقطه بعين الاعتبار، حيت فاش كنزيد في واحد لو كالكول ديال لو كو دو برودكسيون كنزيدهم.
Donc, deuxième atelier, l'usinage. Je nous dire fait. Donc, les planches préparées passent dans une machine tubeuse. Donc, avec les planches préparées, les l'atelier 1, qui doivent dans une machine tubeuse qui découpe les bouchons dans l'épaisseur de la planche. Donc, c'est deux fois là, اللي كتقب هذيك la planche وفاش كتخرج لنا منهم يعني des bouchons بواحد العبار معين avec une épaisseur déterminée. Donc, les bouchons sont recouverts de paraffine. Donc, les bouchons sont recouverts de paraffine lubrifiant pour améliorer leur entachité. Donc, les bouchons qui كيتغمسوا ولا كيتغطاو de paraffine. Paraffine هو واحد المادة lubrifiant يعني زالجة بحال الشكل ديال الزيت. Donc, est envoyé sans stock intermédiaire à l'atelier suivant. Donc, شنو كنديرو في l'atelier usinage كنشدو ديك لي بلونش بريباري كيدوزو في اون ماشين تيوبوز كيديكوب لي بوشون كتقطع لنا قلنا ديك لي بوشون على حساب لي بيزور وكتدار لهم واحد لوبريفيون. دونك شنو تزاد هنايا تزاد لي اون اوتر ماتيير بروميير اللي هي لو بارافان. نقدروا الا ما سميناش ماتيير بروميير نسميوها يعني فورنيتور كونسامابل كتعاون في الانتاج ديال لو برودوي فيني. سي بون. دونك عندي لي بلونش دو لياج وعندي le paraffin. Troisièmement, donc, من بعد في هذيك لي بوشون فاش كيتقطعوا وكيتغرسوا في لو بارافان كيدوزوا لو troisième atelier اللي هو atelier contrôle et emballage. Donc, comme son nom l'indique, donc في هذا l'atelier les bouchons sont contrôlés كيتراقبوا et mis dans des sachets d'une capacité de 200 bouchons. وهذيك لي بوشونات كيديروهم في دي ساشي يعني في دي ساشي شحال الكاباسيتي ديال يعني chaque sachet 100 bouchons. Donc, les sachets de bouchons sont stockés avant d'être vendus. Donc, عندهم واحد ستوك ديالهم. سي بون. دونك هنايا عموما هنايا ابرز المعطيات الاوليه كناخذها من هنايا. عندي 3 ateliers في le processus de fabrication. Donc, premier atelier préparation, deuxième atelier usinage, troisième atelier contrôle et emballage. عندي ديال لي ماتيير بروميير. عندي لا بروميير ماتيير بروميير هي لي بلونش دو لياج كتنقى في l'atelier الاول بريباراسيون. هاد العمليه كينتجوا عليها دي ديشي. من بعد ديك لي بلونش بريباري اللي تنقاو كيدوزو لوزيناج دونك باش كيتثقبوا اترافير اون ماشين تيوبوز. سي بون. وكنزيدوا لهم واحد لو ليكيد ان بارافان اللي هو بحال الشكل ديال الزيت لوبريفيون باش كيسهل عليك العمليه ديال البوشون. دونك داخله في البروسيسوس ديال الانتاج ديالو. ومن بعد كيتصيفطوا ديك لي بوشون لاتولي كونترول. دونك كيديروا في لاتولي كونترول كيشدوا شاك بوشون 100 بوشون 100 بوشون كيديروهم في ان ساشي. دونك اون باس. Donc, avec le premier document. Document 2, qui a donné des informations complémentaires au mois de mai 2017. Donc, c'est l'étude le mois de mai 2017. Donc, qui a donné extrait du tableau de répartition des charges indirectes. Donc, d'arroré. Donc, أول حاجة خصني نلاحظها هنا شحال عندي des sections auxiliaires, 2 sections auxiliaires liées à entretien administration. وشحال ديال les sections principales, 5 approvisionnement, préparation, usinage, contrôle, emballage et distribution. Donc, normalement, on dit approvisionnement, les khas l'achat. Les 3 ateliers préparation, usinage, contrôle et emballage, la section production et dernièrement, section distribution, la section vente. Donc, on a déjà les totaux de la répartition primaire. Donc, je vais la répartition secondaire. Donc, entretien, je dois répartir le montant de la section entretien administration les sections principales. وعندي une répartition réciproque. Donc, administration كتعطي l'entretien 15% و l'entretien كيعطي l'administration 10%. Donc, deuxième tableau, très important, état et mouvement des matières et fournitures consommables. Donc, ضروري ديك la matière première الشركة فاش غادي دير واحد لا كوموند ضروري كتشوف شحال ديجا عندها. دونك شحال عندها في الستوك ديال la matière première وشحال دخلت جديدة ديال لا ماتيير بروميير وشحال كونسومات. دونك هادو هما لي زانفورماسيون لي بلوز امبورطون. دونك شنو هي لا ماتيير بروميير اللي عندها دي بلونش دو لياج. قلنا دي بلونش دو لياج اللي هو خشب ولا الفيلين اللي هو الاساسي اللي به هي لا ماتيير بروميير برينسيبال اللي كيخدموا بها لي بوشون. دونك شحال عندها في لو ستوك او ان 5 يعني لو ستوك انيسيال في الاول ديال الشهر شحال كان مازال باقيين لها في ستوك في المخزون ديال لا ماتيير بروميير. كانت مازال لها 2000 كيلوغرام على سوم 29.95 درهم للكيلوغرام. سي بون. في هذا الشهر هذا ديال ماي شحال شرات ديال لي بلونش دو لياز. دونك شرات 9800 كيلوغرام ب 23 درهم لو كيلوغرام.
سي بون. دونك شنو غدير هاد 9800 كيلوغرام؟ داك الستوك اللي جبتو غتجي تحطو مع الستوك القديم. وشحال استهلكات، شحال كونسومات ديال لي بلونش دو لياج، يعني شحال كونسومات ديال لي بلونش دو لياج باش تنتج لي بوشون. نتجات في هاد الشهر، يعني في هاد الشهر هذا كونسومات 10500 كيلوغرام. دونك بالنسبه لي ماتيير فورنيتور كونسومابل اللي هو البارافان، دونك ما كانش عندها ستوك انيسيال، شرات هاد الشهر ان مونطون ديال 150 ميل درهم وكونسومات فيه 143200 درهم. بالنسبه لي ساشي فيد، شحال كان عندها في لو ستوك انيسيال؟ دونك لي ساشي فيد اللي قلنا كنديرو فيهم لي بوشون، كل ساشي كنديرو فيه 100 بوشون. دونك ستوك او ان ساك 76000 اونيتي. لي زاشا ما شرات والو. وفي لا كونسوماسيون 48000 sachets اللي تكونسومات وكو موين unitaire pondéré de 0,4 درهم. دونك هاد لي زانفورماسيون تري امبورطون خصني نعقل عليهم، غادي نرجع لهم ضروري. دونك خصوصا هنايا ستوك انيسيال وفي لاشا وفي لا كونسوماسيون فاش غادي نحسب ليكو ضروري ما كنرجع لهاد لو طابلو. دونك كيما عندي ان طابلو qui résume les informations concernant les matières premières et les fournitures consommables, عندي un autre tableau qui résume le stock de produits finis, des sachets, des bouchons, des sachets de bouchons اللي هو البرودوي فيني. دونك عرفتي هاد البرودوي فيني شحال كان عندها في المخزون. دونك قبل ما يبدا الشهر، فاش يلاه بدا الشهر شحال كان مازال باقي لها. دونك في لو ستوك انيسيال كانت مازال لها 4000 اونيتي، يعني 4000 ساشي بوغ اون فالور دو 91600 درهم، واحد القيمه ديال 91600 درهم. لا برودكسيون هاد الشهر هذا شحال نتجات 48000 اونيتي. دونك كانت مازال لها 4000 اونيتي ونجات 48000 اونيتي. وشحال باعت في هذا الشهر؟ شحال خرجت لها؟ خرجت 50000 اونيتي. بشحال تباعت؟ ب 40 درهم لونيتي. دونك هاد الطابلو حتى هو مهم، خصني نعقل عليه، غادي نرجع له. دونك دي زوطخ انفورماسيون كومبليمونتير، عندي لا مان دوفر ديريكت. لا مان دوفر ديريكت اليد العامله. دونك شحال لي زاتولي اللي كيخدموا فيهم لا مان دوفر؟ عندي لاتولي الاول بريباراسيون، شحال من ساعه كتخدم فيه؟ 3750 ساعه ب 16 درهم للساعه. وكونترول اي امبالاج 4000 ساعه بوغ اون فالور جلوبال دو 80000 درهم. سي بون. دونك شنو هو لاتولي الدوزيام اتولي اللي ما كاينش؟ هو لو دوزيام اتولي، حيت لو دوزيام اتولي قلنا هو لاتولي لوزيناج اللي كدوز فيه. دونك هو اللي كنخدموا فيه لا ماشين اللي كتقوم لنا بعمليه ديال التقطيع ديال داك لي بلونش دو لياج. لي فري ديفاكواسيون، دونك مصاريف تصريف، حيت قلنا حيت هذيك لي بلونش دو لياج فاش كيدوزو من لاتولي الاول لاتولي الثاني كيخرجوا لنا واحد المكلفات، يعني كينتج عليه واحد لي ديشي مخلفات. L'évacuation des déchets يعني التصريف ديال لي déchets obtenus à l'occasion de la préparation des planches de liège coûte à l'entreprise 5250 درهم. دونك 5250 درهم هو مجموع المصاريف باش يديروا عمليه التصريف ديال ديك الديشي، باش يلوحوا ديك النفايات. Donc l'évaluation de stock, toutes les sorties de stock sont évaluées au moyen unitaire pondéré avec cumul de stock initial. Donc là نحتاج المعطى هذا غادي نحتاجو فاش غنكون كنصوب les comptes d'inventaire permanent. Donc quoi d'autre? Troisième document, analyse par variabilité, extrait du compte de produits et des charges de l'exercice 2017, vente de biens et services 24 millions, résultat 4 800 000. Autre information, le taux de la marge sur coût variable usuel est de 30%, le chiffre d'affaires est réparti régulièrement sur les 12 mois de l'année. Donc هنايا هادو معطيات مرتبطين يعني بلا بارتي ديال les charges fixes et les charges variables. دونك ندوزو على بركة الله نبداو التصحيح ديال ليكزيرسيس ديالنا. دونك قبل نشوفو الأسئلة اللي عندنا. دونك البروميير كيسيون شنو تيقول لك؟ كومبليتي لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. قلنا ضروري انيكس نيميرو 1 كيكون ديجا عطايلك، كتعمر غير المعطيات. دوزيام كيسيون فيها ا بي بريزونتي سو فورم دو طابلو يعني لو كالكول دو كو داشا دي بلونش دو لياج. غنحسب لو كو داشا دي بلونش دو لياج يعني لو كو داشا دو لا ماتيير بروميير و لانفونتير بيرمانون ديال لي بلونش دو لياج. Question 3, غادي نحسبوا فيها لو كو دو برودكسيون و لانفونتير بيرمانون دي ساشي دو بوشون. لو كو برودكسيون ديال لي ساشي دو بوشون يعني دو برودوي فيني. Quatrièmement, calcul du coût de revient ديال لي ساشي دو بوشون et recalculer les résultats analytiques. Donc هاد لي كيسيون كاملين نقدروا نلخصوهم في سؤال واحد اللي هو calculer le résultat analytique. بارفوا كنلقاو غير كالكولي لو ريزولتا اناليتيك، ولكن اوتوماتيكمون باش تحسب لو ريزولتا اناليتيك كيخصك دوز بلو كو داشا ديال لا ماتيير بروميير ودوز من بعد لو كو دو برودكسيون ديال لو برودوي فيني ديال لي ساشي دو بوشون، وعاد تحسب لو كو دو روفيان بشحال غيطيح عليا، وعاد نحسب لو ريزولتا اناليتيك يعني شحال ديال الربح. سي بون. دونك هما عطاونا بالتفصيل هنايا افيك لو باريم.
Donc, cinquièmement, présenter le compte d'exploitation différentiel simplifié ou le tableau d'exploitation différentielle. Sixièmement, calculer et interpréter le seuil de rentabilité et l'indice de sécurité. Donc, voilà l'ensemble des questions du dossier اللي مرتبط بلا comptabilité analytique. Donc, ندوزو للتصحيح على بركة الله. إذا ندوزو للتصحيح قلنا la première question هي compléter le tableau de répartition des charges indirectes. Annexe numéro 1. Donc, هذا هو لو طابلو ديال لي ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. قلنا فيه عندي دي زونتروتيان دي سيكسيون اوكسيليير اللي هي entretien administration. خصني ندير لهم لا ريبارتيسيون على لي سيكسيون برينسيبال سولون لي كلي دو ريبارتيسيون. دونك لادمينستراسيون شحال كتساوي 47250. دونك هاد 47250 دونك خصني ندير لها لا ريبارتيسيون هنايا. دونك نضربها في 10% باش نلقى لونتروتيان، نضربها في 10% ديال لابروفيزيونمون، 10% ديال 15% ديال بريباراسيون انسي دو سويت. غير هو لادمينستراسيون ما كتساويليش غير 47250، كتساوي 44250 زائد 15% ديال لونتروتيان، يعني زائد 15% ديال 39600 ولا ميم شوز. دونك لونتروتيان ميمكنليش غير نشد لونتروتيان ونوزعها اوتوماتيكمون 15% 20%. دونك حيت هي ما كتساويش غير 39600 باش كتساوي 39600 زائد 10% ديال لادمينستراسيون. دونك انا غادي نخدم بالعمليه ديالي الرياضيه اللي هي عباره على نظمه. دونك على الشكل التالي. دونك او هي انتروتيان اي ا هي ادمينستراسيون. دونك نحسب لونتروتيان ونحسب لادمينستراسيون عاد ندوز لا ريبارتيسيون. دونك او شنو كتساوي لي؟ او كتساوي قلنا 39600 زائد 10% ديال ادمينستراسيون. دونك زائد 10% فوا ادمينستراسيون. دونك 10% هي 0.1، 15% هي 0.15، 20% 0.2 انسي دو سويت. دونك هنا غادي نحسب بالعمليه ديالي يعني الطريقه رياضيه. دونك هنا قبل دونك انا عندي ادمينستراسيون شنو كتساوي؟ عاود لادمينستراسيون كتساوي لي 47250 47250. دونك نكتبها لكم هنا باش ما ننساوهاش. دونك لادمينستراسيون كتساوي 47250 زائد 15% ديال لونتروتيان زائد 15% ديال او. دونك ناخذ فيهم اي وحده ونخدم بها. ناخذ مثلا نخدمو بلونتروتيان. دونك لونتروتيان قلنا كتساوي 39600 زائد 0.1 ديال لادمينستراسيون. دونك يعني 39600 زائد 0.1 لادمينستراسيون غنعوضها بالقيمه ديالها. شحال هي لادمينستراسيون؟ قلنا كتساوي 47250 زائد 15% ديال لونتروتيان. 47250 زائد 15% ديال لونتروتيان. دونك هنا غادي ندير عمليه ديال النشر سامبل. دونك او كتساوي لونتروتيان كيساوي 39600 زائد 0.1 في هذا لو مونطون 47250 هي 4725 زائد 0.1 غنضربها عاوتاني في 0.15 غادي تعطيني 0.015. دونك او شنو غندير هنايا في هذه الحاله؟ دونك انا عندي او وهنا عندي جوج الاعداد يمكن لي نجمعهم حيت من نفس الجنس، وهذا العدد 0.015 غادي نردو للجهه الاخرى. دونك قلنا القيمه ديالو موجبه، دونك فاش كنردو للجهه الاخرى كتولي القيمه ديالو سالبه. دونك او ناقص 0.015 شنو كتساوي؟ كتساوي 39 زائد 4725. دونك هنايا او ناقص 0.015 او. دونك هنا غادي نعمل بالواحد. دونك هي واحد. دونك هي او عامل لواحد ناقص 0.015. دونك شحال غادي تجيني؟ غادي تجيني 0.985. دونك ولا توت سامبلومون ندير واحد ناقص 0.15 وداكشي اللي عطاني غادي نحطو هنايا وغنزيد حداه او. وهادو جوج ديال يعني جوج ديال لي مونطون غادي نزيدهم 39600 زائد 4725 غتعطيني 44325. دونك هنا شنو عندي ما بين 0.985 والاو؟ عندي الضرب. دونك هنا خصني نعرف المجهول اللي هو او. دونك باش نعرف هذا المجهول دونك شنو غيساوي لي؟ غيساوي لي 44325 ديفيزي على 0.985. هنا كانت عندي العمليه ديال الضرب، تولي هنا عندي عمليه ديال القسمه. دونك او شنو كتساوي؟ او كتساوي 45000. فاش كندير هذه العمليه غتعطيني او كتساوي 45000. دابا ندوزو ل ا لادمينستراسيون. دونك ادمينستراسيون شنو قلنا كتساوي 47250 زائد 15% ديال لونتروتيان يعني ديال 0.15 ديال او. دونك لادمينستراسيون غتساوي 47250 زائد 0.15 فوا لونتروتيان اللي كنا ديجا لقيناها اللي هي 45000. كنعوضها
بالرقم ديالها، وغندير هنا العملية ديال الضرب حيت دائما كنسبقو بالضرب. دونك أ كتساوي 47250 زائد غندير العملية ديال الضرب 0.15 في 45000 غتجيني 6750. دونك أ شحال كتساوي لي 54000. دونك هكا أنا لقيت le montant ديال l'entretien و le vrai montant ديال l'administration. دونك فهاد الحالة شنو كندير، كنجي كنشوف entretien مع entretien، فيما كتلاقى عندي entretien مع entretien غنجي نكتب لو مونطون ديال l'entretien اللي هو 45000. فين كتلاقى عندي entretien مع entretien غادي ندير 45000. لا ميم شوز بور l'administration، فين كتلاقى عندي administration مع administration دونك فهاد الخانة فين كيتلاقاو غادي ندير 54000. دابا عاد غادي نسهل عليا العملية ديال لا ريبارتيسيون ديال لي سيكسيون اوكسيليير. دابا عاد غنشد 45000 ونضربها في 15%، ونشوف شحال غتعطيني. عاود 45000 20%، عاود 45000 10%، عاود 45000 20% إلى آخره. دونك نضرب في 20 ونقسم على 100، ولا نضرب في 15 ونقسم على 100، ولا نضرب ديريكتومون ب 0.1 ولا 0.2 ولا 0.15. لا ميم شوز بالنسبة للادمينستراسيون، شحال كتساوي لادمينستراسيون 54000. دونك عاوتاني غندير لا ريبارتيسيون 54000 في 0.1، 54000 10% في 0.1، 54000 في 15% 0.15 انسي دو سويت. دونك فوالا، وبهكا غادي نكون يعني صوبت التمرين ديالي ديال الطابلو ديال لا ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. دونك فوالا، وهذا الطابلو ديالي. دونك قلنا ناقص هنايا 45000 اونتروتيان، كندير دائما ناقص باش هنايا كتكون عندي في التوتال ديال لا ريبارتيسيون سكوندير صفر. لا ميم شوز هنايا ناقص 54000 باش كنشد هاد لي دو مونطون ونقسم من 54000 كتجيني صفر. دونك من بعد ما وزعت 45000 على لي زوطخ سيكسيون وزعت 54000 على لي زوطخ سيكسيون، كنجي كندير التوتال ديال لا ريبارتيسيون سكوندير. التوتال ديال لا ريبارتيسيون سكوندير مجموع ديال لا ريبارتيسيون بريمير زائد التوزيع الجديد ديال لونتروتيان ديال لادمينستراسيون، كتعطيني بالنسبه لابروفيزيونمون 39200. بالنسبه للبريباراسيون كتعطيني 210000. دونك تنجمع هادو بثلاثه. عاوتاني لاتولي ايزيوناج كنجمع هادو بثلاثه كتعطيني 180000. لاتولي كونترول امبالاج كتعطيني 300000، ولاتولي ديستريبيسيون 150000. دونك هاد العمليه الاولى هي ديال لا ريبارتيسيون ريسيبروك. الا ميتريزيتها مزيان راه غادي يكون عندي الحساب صحيح. سي بون. دونك باش نتاكد بلي مثلا 54 عندي صحيحه و 45000 صحيحه، كنولي نشد المونطون هاد 54 زائد 4500 زائد 4500 زائد 8100 زائد 10800 كنجمع هاد السطر كامل. الا عطاني 54000 راني صحيح. عاود كنجمع هاد السطر كامل اللي مكتوب بالكحل، الا عطاني 45000 راني صحيح. فو دونك هنا صوبت الطابلو ديال لا ريبارتيسيون سكوندير. التوتال ديال لا ريبارتيسيون سكوندير بالنسبه لي سيكسيون برينسيبال. دونك شنو كيكون عندي مازال خاوي؟ كيكون عندي لو نومبر دونيتي دوفر خاوي، وكيكون عندي لو كو دونيتي دوفر، يعني الارقام كاملين ما كانوش. كيفاش جبدناهم؟ هادشي كامل جبناه سور لا باز ديال لا ناتور دونيتي دوفر. دونك اشنو كيعطيوني في الطابلو؟ عطاوني في الطابلو غير لا ناتور دونيتي دوفر، وعطاوني هنا 6000 اللي بالكحل، بينما هادو كلهم عاد صوبناهم. دونك لا ناتور ديال لونيتي دوفر بالنسبه لسيكسيون ابروفيزيونمون شنو هي 1 كيلوغرام دو بلونش دو لياج اشتي. دونك باش نعمر لو نومبر دونيتي دوفر اللي هو لو نومبر دونيتي دوفر اللي هو هاد الخانه هادي، هاد الخانه مرتبطه بلا ناتور دونيتي دوفر. شنو هي لا ناتور ديالها؟ 1 كيلوغرام دو لياج اشتي. دونك هنا غادي نرجع الطابلو ديالي، نرجع الطابلو ديالي اللي مرتبط بلي زاشا. شحال شريت لي زاشا؟ قالوا لنا لا ناتور دونيتي دوفر هي 1 كيلو دو غرام ديال لي بلونش دو لياج اشتي. دونك انا شحال شريت 9800 كيلوغرام. كون قالوا لي بالدرهم غنشد 9800 وغنضربها في 23 درهم، وداكشي اللي عطاني هو اللي غنحطو في لو نومبر دونيتي دوفر. دونك بويسكو عندي 9800 كيلوغرام هي اللي غادي نحط. دونك فوالا 9800 هي اللي غنحط في لو نومبر دونيتي دوفر. وباش كنلقى لو كو دونيتي دوفر تنشد التوتال ديال ريبارتيسيون سكوندير اللي هو 39200 وكنقسمها على لو نومبر دونيتي دوفر 9800 باش كنلقى لو كو دونيتي دوفر. دونك شنو هي لونيتي دوفر؟ دونك لونيتي دوفر هي واحد وحدة القياس في لي سيكسيون برينسيبال. دونك شاك سيكسيون شاك ديبارتمون كتكون عنده واحد وحدات القياس ديال لي شارج، يعني شحال ديال لي شارج باغ اونيتي دوفر.
Donc بالنسبة l'atelier préparation شنو هي la nature d'unité d'œuvre 1 kg de planches de liège utilisées يعني شحال ديال لي planches de liège utilisées دونك يعني شحال شنو معنات utiliser شحال تكونسومات يعني شحال اللي دخلات في البروسيسوس دو برودي دو فابريكاسيون دونك هنا غنرجع للطابلو ديالي اللي مرتبط بلا كونسوماسيون دو planches de liège donc toujours في le même tableau voilà donc la consommation شحال كونسوميت يعني شحال استعملات utiliser on a utilisé 10500 كيلو غرام دونك غنجي الطابلو ديالي وغادي ندير 500 كيلو من 10500 دونك حيت هنا 1 كيلوغرام دو بلونش دو ليج يوتيليزي دونك بالنسبه ليزيوناج كانوا ديجا عاطينها لنا دونك غنشد غير 180000 ونقسمها على 6000 تعطيني 30 في لو كو دونيتي دوفر وهنا بريباراسيون قسمت 210000 على 10000 عطاتني 20 بالنسبه لاتولي ديال كونترول اي امبالاج شنو هي لا ناتور دونيتي دوفر هي ساشي اوبتوني يعني شحال من ساشي عمرنا شحال من ساشي حصلنا عليه دونك نرجع للطابلو ديالي عاوتاني اللي مرتبط بلا برودكسيون سيت فوا اللي مرتبط بلا برودكسيون بالانتاجيه شحال نتجت دونك غادي نلقاه في الطابلو اللي مرتبط بلا ماتيير لي برودوي فيني فوالا دونك ايطاي موفمون دي ستوك دو بوشون شحال ديال الانتاج شحال نتجت شحال عمرت ديال لي ساشي دو بوشون 48000 اونيتي دونك هي اللي غادي نديرها هنايا 48000 اونيتي وغادي نشد عاود 300000 ونقسم على 48 تعطيني 6.25 بالنسبه لو ديرنيير سيكسيون اللي هي لا سيكسيون يعني ديستريبيسيون دونك شنو هي لا ناتور دونيتي دوفر 100 درهم دو فونت 100 درهم ديال المبيعات دونك 150000 درهم غادي نقسمها على النومبر دونيتي دوفر لو نومبر دونيتي دوفر قلنا هو 100 درهم دو فونت غنمشي عاوتاني لنفس الطابلو اللي مرتبط بلي فونت فوالا اللي هو هذا شحال بعت 50000 اونيتي ب 40 درهم 50000 اونيتي ب 40 درهم دونك فاش غادي ندير العمليه ديالي الحسابيه بعت 50000 اونيتي فوا 40 درهم كتعطيني 2 المليون ولكن هما قالوا لي شحال ديال لو شيفر دافير 2 المليون ولكن هما قالوا لي على 100 درهم ديال لي فون دونك غادي نشد هاد 2 المليون ونقسمها على 100 غتعطيني 20000 دونك غندير العمليه ديالي كما قلنا توتال ريبارتيسيون سكوندير غادي نقسمو على ناتور دونيتي دوفر باش غيعطيني لو كل اللي هو 7.5 دونك فوالا هنايا تنكون صوبت لا بروميير بارتي ديال ليكزارسيس اللي هي لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت دونك في لا دوزيام فيديو غادي نكملو التمرين ديالنا وغادي نحسبو لي كو le résultat analytique à travers le coût d'achat, le coût de production, le coût de revient et le résultat analytique. Donc باش ما يكونش الفيديو طويل بزاف تابعوني في الفيديو التالي وشكرا على تتبعكم.